قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت جميلة بتدخل في جواز مزيف مع أكتر شاب بتكره عشان تترقى في العمل. فيا ترى يحبوا بعض ولا يفضلوا يتخانقوا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع يون وهو قاعد وحزين لوحده، وبيفتكر كلام يون في انها معجبة بيه ولا لا، وانها ما كانتش مصدقة ان قصصها هتتحقق، وانها شايفة في انها مش هيجي في حياتها نهاية سعيدة، وبيكون حزين وبيقرر يشرب. فبنروح ليوهان اللي بيوصل ليه وبيقرر ياخده بما انه سكران، ولما بيقول اسمه كل بيضحك عليه، وعشان كده بيعرفه في ان وقت ما كان سكران قال انه مساعده هيجي ياخده، وان مساعده مثير بشكل كبير، وبيكون مش عارف انه ازاي يسكر من مرة واحدة كده، وبيقرر ياخده وبيخليه يروح عشان يروح معاه. ولما بيكون هيفوق بشمام الكحول وبيخليه يغمى عليه من تاني. فبيعدي الوقت وبيوصل، واللي بيكون راح لبيت يون اساسا ووصل للمكان الغلط، وبيشوف ده ومش عارف هو فين عشان هو مش في بيته. والوقت ده يون شافته وقرر يرن على يو في نفس وقت رن ابو يون عليها، وشايفه في انه القاتل. وفجأة هي بتطلع وبتخفى منها وبتزعق فيه علشان ازاي يجي بعد اللي حصل، وبتكون مفكره في ان ابوها، بس هو بيطلع ويفاجئها علشان هي ما كانتش قصدها عليه بالكلام اللي قالته ده. وبتشوفه انه شرب وبتطمن عليه عشان كانت قلقانه من وقت ما مشي من عندهم، وهو بيحب ده وبيقرر يروح يحضنها على طول. وده بيصدم يون بشكل كبير، وده على وصول سون مع اوك وبيشيلوه، بس بيتصدموا لما بيلاقوا ان ده هو يون بعد ما كانت مفكره ان هو ده ابوها، ومش عارفه ايه اللي بيحصل بينها وبين يون ولا هم يعرفوا بعض ازاي. وعشان كده بيقرر ان يعرفهم كل حاجه وامتى قابلها، وهي سامحته وبقى بيتقابلوا وقع في حب يون. بس في اليوم اللي الف مشاعره هو اليوم اللي اكتشف ان اوك واخوه. ومن هنا سون بتبدا تربط الاحداث ببعضها، وبتكون مفكره في ان بيهددها بيهم، وبتيجي تضربه بتضرب اوك بداله. ويوم بتقول انها معجبه بهيون برضه، وسون بتكون مصدومه وعايزه انها تكرر اللي قالته ليها، واللي بتروح تهددها وبتجري وراها، واوك وهيون بيمشوا. بس سون بتكون بتجري ورا يون وعايزه انها تتفاهم معاها، وبيفضلوا يجروا ورا بعض ومش عارفه ازاي بتقع في حب هيون الحاقد ده، وبيجروا ورا بعض في حين ان اوك بيكون متاذى منها، ويون شايف انها عنيفه جدا ومش بيصدقوا انها مش كده خالص، وعاوز يدخل ويتكلم معاها احسن. وبيقعدوا بالفعل سوا على السرير وهو مش عاوز يعمل ده، في حين ان سون بتكون رافضه ارتباط يون بهيون وبتخيرها بينهم، وعشان كده بتختارها هي، وعشان كده يخبط الموضوع ده وانها عبرت عن حبها بس مش هترتبط بيه علشان هي لسه مش فاهمه العالم وعارفه نفسها. ومن هنا سون بتحضنها وبتشجعها، وبتكون شايفه في انها بقت كويسه وكبيره عشان عرفت تحب عادي، وبتهون عليها وبتبسطها. فبتقرر تطلع لاوك وبتدخل، بس بتلاقي في انهم نايمين سوا ومش عارفه ليه يوم موجود هنا، وبتكون هتهتم باوك وبتعمل ده بالفعل، وبتروح تهتم بيه وهو نايم وبالجرح اللي عملته ليه اصلا، وبتخلص وبتمشي وبتسيبهم نايمين وبيكونوا زي بعض في كل حاجه. فبتمشي وتفتكر كلام الشرطي، وبتشوف ان جالها بريد ان تشينغ ابويون خرج من السجن، وبتخاف بشكل كبير، وبتتخيل قبل 10 سنين مع سون اللي بتشوف اللي حصل قتل في بيتها، وراحت شافت تشينغ ومتهم، وبتفكر انه اكيد هيعمل حاجه ومش عايزه ان يون تعرف باللي حصل ده، والحقيقه ان تشينغ ده بيكون متابعها اصلا. فبيعدي اليوم مع تشي اللي بتفتكر كلام يونغ عن الحمل، وبتكون مش عارفه تاخد قرار خالص، بس انا بيجي لها وبيشجعها انها تنجح في تجربه الاداء، وبتفرح انه كان موجود وبيشجعها، وده علشان كانت معاه في كل حاجه بيكون فيها. وبيتكلم على انها لو حاسه بعد مرتاح فعاوز يتاسف ليها علشان لو حساسه باي حاجه من دي، وانها اكيد كانت احسن من كده بكتير علشان الطفل اللي في بطنها ده هو طفلها. وبيروح يعرض لها الزواج واللي بيكون بخاتم طفل، وشايفه ان ده كان غلط منهم، فمش عاوزاهم يعملوا غلط تاني، وعايزاها تفكر من تاني في قرار الزواج ده وهو يكون معاها في اي حاجه. فبنروح لهيون اللي بيكون نايم وبيفوق وبيستغرب من المكان ده ومش عارف فين الكل، واللي بينزل وعايز يروح الحمام وعاوز يوصل له باي طريقه ومش قادر اصلا، وبيجي ماشي اوك بيجيله وعاوز يدخل حمام وبينادي عليه باسمه، وبرغم تكبر هيون بيقرر يروح يعمل ده وبيرتاح، وبيجي يطلع سون بتكون في وشه وبيلاقي في انها بتتعامل معاه بشكل كويس وبتعرض ده للفطار. ولما يوم بتشوفه هو بيفتكر كلامها وبيكون فرحان جدا ومش عارف ان سون فاكره اللي حصل امبارح ولا لا، واللي بتروح تقرب عليه وبتفكره بكل المصايب اللي عملها وبتخوفه بشكل كبير، وبيقدموا له الطعام وبتخليه ياكل الطعام زي ما هو عايز، واوك بيضحك عليها علشان هي حرفيا مسببه له رعب كبير كده، وبتكون رافضه ان ياكل من طعامهم ده. وبيسال يون ان هي امتى تنتقل، واللي سون بتتصدم علشان هي لسه ما قالتش لها اي حاجه، بل بيقول ان اوك هيسافر بره كمان، وبيكونوا مرتبكين كتير وبيعصبوا سون، وبتقرر تمشيهم وبتخلي هيون عشان تتكلم معاه وبيكون خايف كتير منها. فبيعدي الوقت وبيمشوا سوا، ولما بيكون
فبيكون هيمشي وبتديله مال عشان يركب ويروح وعايزاه يكون بعيد عن يون، بس هو بيكون رافض وشايفه في انها لا تفضل جنبها على طول مش هو، ولما بتيجي تمشي بيشوف انها تفضل جنب اوك على طول ولا لا، فبتنكر وبتكون عايزه تدمر حياه الشخص تدمر حياتها ده وبتمشي، وده هو خايف منها جدا. فبنروح ليون واوك اللي بيفطروا سوا وعاوز يعرف لا تنتقل وشايف ان ممكن يكون السبب، فبتعرفه في انها اللي عايزه كده علشان تعتمد على نفسها، وبتفكر في انه يسافر بسبب يون هدده بيه، واللي اكيد سون هتكون متضايقه ومش عايز يرجع البيت النهارده، واللي شايف انها مش هتكون موجوده النهارده ومش عايز ده يحصل علشان بلاش تسيبه مع سون وهي متعصبه كده. وفجاه جانغ بيرن عليه، فبنروح لسون وهي ما عادش عند امها وبتكلمها على اللي حصل ليون والاوك كمان، واللي شايفه في انها تسيبه يمشي، وفجاه بتكون عايزه تتقيأ وسون بتعرف انها بقت حامل وينغ طلب منها الجواز، وفجاه امها بتعرفها وبتقولها انها مبسوطه عشان هتخلف وبتهنئها على الطفل ده وانها هتكون ام، وده بيأثر فيهم علشان هي بقت فاكراها وبتحضنها على طول وبيفرحوا سوا. فبنروح لجانغ اللي بيكون بيمارس فروسيه واوك بيستغرب منه بما انه عاطل عن العمل وبيخليه يروح يركب الحصان ده وبيطمنه، وبيفتكر هو صغير هو بيركب العجله لاول مره وكان وحيد، وبيشوف الاباب بتعلم اولادها وبيحب ان جانغ جنبه، فبيروح يتكلم معاه انه المفروض يسافر بس مش عارف بسبب سون، وبيتكلم عن نفسه انه كان عاوز يكون فارس بس ابوه ما وافقش وبيقول كلام بيأثر فيه وبيخليه يروح يركب الحصان لوحده وبينجح انه يعمل ده وبيفرح. فهنا سون بتنيم امها وبتشوف صوره فرحها مع اوك وبتفتكر كلامه وشايفه في انه هيمشي علشان ما يدمرش حياه امه، وبتروح تودع امها، فاوك بيراسل يون عشان يجيب ورده سون المفضله، وفجاه يون بيرن عليها وبيعرفها ان سون هزقته وبتعرض عليه انهم يتقابلوا وبيفرح جدا، واوك بيروحوا معاه الورده لسون وبتفرح بيه ومش عارف ليه مش متضايقه وبتقول اسباب مش مقنعه، بس هي شايفه في ان الناس بتسيب بعض وكانت عارفه ان يمشي في يوم وبيزعل وبيمشي، وبيخليها تبكي عشان هي مش عايزاه يمشي اصلا، وبتعرفوا ان ازاي يمشي ويرفض جدته ويكون مع عمه اللي ما اهتمتش بيه ولازم يفوق لنفسه، وعشان كده بيعرفها في انها ما قالتش ليه انها بتحبه في يوم بس هو بيحبها وبيبوسها وهي كمان بتبوسه وده علشان بتحبه، وبيقرر يفضل معاها ويقضي اليوم سوا. فيوم بتروح لهيون علشان يعرفها شويه ابحاث من مكان عمله وهي بتكون فرحانه وهي بتصور وبيقرر ينفذ كلامها كمان، وبتروح تشوف مكتبه ومكتب يوهان وبيخليها تستنى شويه وتدخل بعده بس مش بتلاقيه، وبيروح يعرف نفسه وبيبان درامي وبيمثل زي كتابتها وبتمثل معاه بالفعل، وبيروح يقرب عليها وبيقرر انه يبوسها ويضيف مشهد جديد، فبيعدي الوقت وبيمشوا وبيمسك ايدها وبيعرفها كل مكان، وفجاه بيكونوا جاي ولين هناك وهم بيتخانقوا بيتكلموا عن علاقته مع سون عشان هي مش مرتاحه معاه حاليا، وبيقول ان في الجامعه ابوها اتقتل وكان معاه عشان امها مريضه، وبتعرفوا ان اوك الابن غير شرع البوك وبيزعل يون وهيون، ويوم بتقرر هنا انها ما عادتش هتشوفه تاني وهي بتبكي وبتشكره على كل حاجه وبترفض تسمعه حتى علشان ازاي توقف كل حاجه فجاه كده. فبيعدي اليوم مع فوقان اوك وسون وعاوز يقضي وقت رومانسي معاها، وفجاه يوم بتيجي وبتشوف ان قطع الكهرباء بوظت الطعام اللي في الثلاجه، وبتشوف اوك وهو ماشي وبيقرر يروح يجيب طعام ليهم بما ان كل حاجه باظت، فسون بتروح تتمكج لاوك وهي مبسوطه وبتطلع لاوضته، بس فجاه بتشوف صورته مع امها اصلا وبتتصدم، فاوك بيوصل وبيشوف سون وهي معاها كل حاجه اوك وصورته مع امها، وان اوك هو اللي امها كتبت عنه واتكلمت كتير وانه كان بيعيش هنا وهو ابن امه بالتبني ولا لا، وكان عارف هويتها وكل ده وعشان كده بتخاف منه ومش عايزه تشوفه خالص وبتصدمه. والجزء بيخلص علينا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.